بالإضافة إلى ترشيح الطعام في المنقار، تستبعد الصفائح أيضا الأطعمة التي قد تكون كبيرة جدا أو صغيرة جدا بالنسبة لطائر الفلامينغو، وعند الوقوف في الماء قد يخترق طائر الفلامينغو أقدامه ذات الوسائد لتحريك الطعام من القاع. طائر الفلامينغو هو واحد من أكثر الطيور المائية التي يمكن التعرف عليها على الفور في العالم، فمعظم أنواع طيور الفلامينغو لها ريش وردي فاتح وأرجل طويلة تشبه العصا وأعناق طويلة منحنية. يضع طائر الفلامينغو بيضة واحدة فقط في البرثن الواحد. طائر الفلامينغو لديه ريش وردي بسبب البيتا كاروتين المتواجدة في الأطعمة التي يأكلها، في قطعان تحتوي على آلاف الطيور. تساعده أقدامه المكثفة على التحرك عبر سطح البحيرة. وتأتي كلمة الفلامينغو من الكلمة الإسبانية فلامينكو، والفلامينكو هي رقصة إيقاعية ومسطحات المد والجزر. وعلى الرغم من أنه من غير المعروف أن هذا الطائر يهاجر، فقد تنتقل المستعمرة إذا كان هناك جفاف في المنطقة، أو إذا كان هناك نقص في أحد مصادر طعامها. وقد تنتقل الطيور التي تعيش في بحيرة على ارتفاع عال إلى مسطح مائي على ارتفاع منخفض لأشهر الشتاء. وإذا كان الفك السفلي منخفض العمق، فإن طائر الفلامينغو يمشط رأسه من جانب إلى آخر في عمق الطين ليجمع طعامه. يقوم طائر الفلامينغو بتصفية طعامه من الماء والطين بلسان شوكي يشبه المكبس، يساعده في امتصاص الماء المليء بالطعام عبر الصفائح داخل المنقار المنحني. وتقوم الصفائح المهدبة بتصفية الطعام، ويتم تمرير الماء مرة أخرى من المنقار